من 34 سنة. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. مائدة رحمن يومية طوال العام. احنا بنعمل يوميا 1000 وجبة بفضل الله. أي حد مسلم مسيحي أيا كان ده مكان مسلم ومسيحي. أنا عن نفسي إن أنا حاسة إن أنا مالكة الدنيا دي كلها، وقت ما بأكل الناس حاسة إن أنا عايشة. أي عريس في المنطقة هنا وعروسة بيبقوا غلابة، بيقولوا يقولوا لي يا أم أنا عايزة أتجوز بس مش قادرين نعمل فرح، مش قادرين نعمل أكل، مش قادرين كذا كذا. أنا بشيل الفرح كله، القاعة دي بتتقلب قاعة أفراح. كلنا عارفين إن مائدة الرحمن طوال أيام شهر رمضان. الحاجة عزيزة عندها مائدة الرحمن طول أيام السنة، 34 سنة واهبة حياتها لخدمة الغلابة. تعالوا نعرف مين الحاجة عزيزة وبتعمل إيه وإزاي بتساعد الناس. أنا في الخدمة بقالي 34 سنة. كنا الأول قاعدين كده على قد حالنا يعني في جنينة. كنا نجوز عرايس بقى. الخدمة مفتوحة في كذا. اللهم لك الحمد، خدمات كتير يعني الحمد لله. الحمد لله. ما بحبش أشوف حد كعب. من 34 سنة. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. مائدة رحمن يومية طوال العام. دول بيبقى الناس دي عددهم قد ايه تقريبا؟ احنا بنعمل يوميا 1000 وجبة بفضل الله. 1000 وجبة يوميا؟ ما يقلش عن 1000 وجبة. ما يقلش، ممكن يزيد. وايه نوع الاكل بقى اللي بتقدميه للناس؟ اكل ثابت ولا هل بقى ده حاجه كل يوم مختلفه؟ لا دي نفحات بقى على حسب نفحات. ربنا يبارك للمتبرعين يا رب اللي بيساهموا معانا. يوم فراخ، يوم لحمه، يوم عدس، يوم فول بقوطه، يوم سندوتشات جبنه وحلاوه، ساعات حواوشي، ساعات سجق. يعني اللي جعان ومعهوش اكل وحابب يجي ياكل يجي هنا. يجي لنا الخدمه الساعه 1 بالظبط. اي حد، ما تقولش لحد لا. اي حد مسلم مسيحي ايا كان ده مكان مسلم ومسيحي. انا عن نفسي ان انا حاسه ان انا مالكه الدنيا دي كلها، وقت ما باكل الناس حاسه ان انا عايشه. وانا بتكلم معاكي من شويه قلت لي ان انت بتعملي حاجات تانية بتساعدي بيها الناس غير انك بتقدمي لهم المائده دي. غير المائده كمان انا عندي اي شقه بتولع في امبابه، والكلام ده طبعا الناس كلها عارفه، الدنيا كلها عارفه الكلام ده. اي شقه تولع يقول انا لا انقذينا. شايفينك سند ليهم وامان. فالحمد لله رب العالمين بسلم الشقه على المفتاح. شاطه التشطيب كويس على المفتاح اكني شقه عريس وعروسه. اي عريس في المنطقه هنا وعروسه بيبقوا غلابه، بيقولوا يقولوا لي يا ام انا عايزه اتجوز بس مش قادرين نعمل فرح، مش قادرين نعمل اكل، مش قادرين كذا كذا. انا بشيل الفرح كله، القاعه دي بتتقلب قاعه افراح. يعني المائده دي مش بس بيتعمل فيها الاكل ومائده رحمن؟ لا دي بتعمل فيها كل حاجه. كل حاجه؟ كل حاجه. دار مناسبات. بتتقلب في لحظه دار مناسبات. واجيب المأذون بتاعنا، انا عندي مأذون في الجمعيه، اجيب المأذون واجيب دي جي واجيب فرق واجيب طبل بلدي واودي العريس والعروسه لحد البيت. اي عريس من اي منطقه يجي لي هنا وانا اعمل له احلى فرح. والله دي حاجه كويسه ان الحاجه عزيزه من مكانها هنا بتساعد الناس اللي مش قادره تعمل فرحها، وان دلوقتي فعلا الموضوع ده بقى منتشر، ناس كتير ما بقتش تعمل افراح. يقول انا بقى يقول انا تساعديهم اللي عايز يعمل فرح، اللي عايز يعمل فرح كامل وزيه زي اي فرح. لا ده انا هوديه لحد البيت. قولي لي كده مواقف حصلت فيها لقيتي ربنا واقف فيها معاكي وقلت الحمد لله يا رب انا فعلا عملت. انا لسه من فتره كنا قاعدين هنا كده، كان عليا مبلغ وصاحب المبلغ بيطلب لي يعني عايز الفلوس مني، واحد جارنا هنا 7000 جنيه، وانا قاعده في وسط البنات هنا فبقول لهم، فبصيت له كده وقلت له بقى هم بقى شايفين وانا بتكلم، انت تتصرف بقى وتحلها بمعرفتك، هو موضوعك ده قصتك انت يا حبيبي بقى، حل لي موضوعي يا حبيبي. ما قمناش من القعده لقيت حد داخل عليا بيقول الحاجه عزيزه فين؟ انا فكرته جاي ياكل لقمه يعني، جاي يتنفح يعني. قلت له تعالى ده انا يخش تعالى. قال لي خد يا ام النفحه دي جايه لك. ايه دي؟ قال لي 10000 جنيه. البنات اللي جنبي في بنات منهم عيطت. قلت لهم بتعيطوا ليه؟ رحمه ربنا واسعه كل شيء، وبعدين ده موضوعه هو، الخدمه دي بتاعته وهو متكفل بيها، فمش هيخلينا نقف. على قد ما بتبقى ضيقه معانا بس هو بقى بيتصرف، حتى لو سندوتش جبنه او حته قوطه ببقى فرحانه وانا باكلها للناس.
اكيد في حاجات بتعدي كده، اكيد بيقابلك كتير كتير طبعا. بس في حالات كده بتعدي عليكي اكيد ما بتنسيهاش. كان في سواق توك توك دخل ياكل، انا دايما بشوف في الخدمه بيتغدى كل يوم، فلقيته جاي في يوم وقف ورايا وقاعد يمسك دماغي، قاعد يبص في دماغي. قلت له في يا حبيبي مالك في ايه؟ قال لي يا انا ببص على دماغي عشان انت ما تعرفيش انت عملت معايا ايه في الغدا. قال لي خلتيني اوفر حق الغدا بتاعي، كنت بدفع كل يوم اتغدى ب 20 جنيه، خلتيني اوفر 20 جنيه في الشهر، بقيت دلوقتي ادفع بيهم الايجار بتاعي. سترت بيتي، اكلتيني لقمه سترت بيتي. بما انك في الخير بقالك كتير، تنصحينا بايه؟ والله انا انصح الناس كلها، كل الناس تحس بجيرانها، كل الناس تحس بقرايبها. لو فهموا الدنيا صح هزود الحله بتاعتي طبق طبيخ زياده وهخبط على جار دول. احنا في احتياج دلوقتي اللقمه، في احتياج السفره بتاعت زمان، الطبليه بتاعت زمان ترجع تاني، الناس تطبخ وتاكل جيرانها. احنا في احتياج يا جماعه ان احنا نحس ببعض دلوقتي. ربنا سبحانه وتعالى اللي جعلني سبب ان انا اكون خدامه عند الناس الطيبه. انا هنا مش صاحبه المكان، انا خدامه في المكان. صاحب المكان ربنا سبحانه وتعالى، ده نعمه ربنا عليا ان انا خدامه عندهم. انا عايشه في الخدمه 24 ساعه، ما بروحش بيتي.